صباح الخير عليكم يا المتابعين ديالي العزاز، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا la vidéo ديال اليوم. اليوم العزاز الغالي كما كتشوفوا فيديو جديد ونهار جديد، ومرحبا بالناس اللي انضموا للقناة ديالي جداد، مرحبا بكم الف مرحبا. وشكرا الناس كيخليو تعاليق زوينة في حقي، شكرا لكم بزاف. ايوا العزاز الغاليين كما كتشوفوا نشارك معكم الروتين ديالي الصباحي. اول حاجة غنوريكم الطريقة كيفاش بالنسبة للناس اللي كيبغيو يعطيو النخاله للدجاج، نوريكم كيفاش تعطيوها. هانتوما هنا راني سخنت هاد البقراج ديال الماء. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يعاونوا بالنخاله، راكم عارفين العلف غالي وهذا ضروري وميها سخونة مع الصباح اولا مع العشية، ما نلحقوش نعطيو الدجاج نخاله ولا نديرو النخاله ونديرو عليها الماء بارد ونعطيوها ليهم. يعني راكم عارفين دابا الحال راه برد. وبالنسبة للدجاجه البياضه حتى هي خاصها شي حاجة اللي سخونة باش تعاونها، حيت في هاد الوقيته الدجاج من حدو هو كيبرد صافي، هو كيحبس من البيض، نهار قصير ما كتجمعش ليا ديك البيضة، ومع ذلك زيادة كيكون الحال بارد ثاني البيض الدجاج كيعكز، فهمتوا؟ غادي نشوف دابا الفلارس الاخرين فينا هما، لحقاش ما كاينينش فلارس كاملين، حسن نجمعهم كيكونوا داخلين هنا عند الشياه. وبالنسبة خوتي غنجاوب على الاسئلة اللي خلاو ليا المتابعين فيا في التعاليق. بالنسبة للحولي راه كنربطوه اخوتي حيت كينطح، راه كاين، ها انتم راه داخل هذيك العشيشه ديالو، بهيمتها وما عطيتهم ياكلوا. بالنسبة خوتي للناس اللي سولوني على الدعم ديال البهيم راه ما خدناش، ما استفدناش منه ودرنا غلطه، ويعني ما صيفطوش لينا داك الكود. دابا انا راه تسجلت، انا اللي سجلت يعني البهيم في سميتي، كان مول الدار ما كاينش هنايا، يعني بحالي انا بحالو، فهمتوا؟ راكم عارفين بحالي انا بحالو، ملي غادي نشد يعني هذاك يعني الفلوس اللي غادي يعطيونا غنعطيهم ليه يصيرهم ويجيب بهم العلف. راكم عارفين دابا راه العلف ولا غالي، كلشي ولا غالي. كنا يعني فرحانين شفنا الناس كيتخلصوا، الناس كيستافدوا من هذا الدعم ديال الكساب. ايوا الحمد لله على كل حال، ونتمنى انهم يجاوبونا خوتي. راني يعني درت واحد 3 ايام وانا كنجري كنطلع على هذيك الوزارة ديال الفلاحة باش درت واحد الشكاية، يعني بان هذاك الدعم راه ما وصلناش، وعاود صلحت الغلطة النمرة، عاود درت لهم النمرة من جديد، عطيتهم النمرة ديالي صحيحه، وباقيين اخوتي ما ردوش علينا. ونتمنوا انهم يردوا علينا باش يعني حنا راكم عارفين يعاونوا، راكم عارفين يعني الحالة راه غير على قد الحال، ماشي الواحد يقول لك زعما راه عندو البهيم وهذا راه لاباس عليه، راكم عارفين لا راه الغلم راه هزينة، فهمتوا؟ الكسيبه راه هزينة، ولكن اللي ما عندوش الارض فين يسرحها وما عندوش يعني الامكانيات كتكون شوية صعيب الحال، ما كيكونش يعني الربح، ما كيكونش يعني الربح 90% اولا 70%، كتكون الربح الحمد لله كيكون داك الرزق، ولكن ماشي بحال الواحد اللي كيكون عنده البلاد فين يستريح وفين. دابا حنا راه ملي يعني كيولي الربيع كنمشيو ندوم غير واحد البلاصة فيها الواد كنسرحوا فيها، كندوروا الجناب ديال الشانطي كل مرة فين كنمشيو. عندنا اللي قسم الله هو هاد البلايصه اللي قدام المحل ديالي هنايا، هذه هي اللي كنحرتوها صافي. اما هادشي اللي جنابنا راه ماشي ديالنا، هذه راه حرسوهم مالي هاد العام، هانتوما كما كتشوفوا راه قلبوها هما فين كيكريوها لينا، ولكن راه ما كراوهاش هاد العام. وبالنسبة خوتي للدعم ديال الفلاح اللي عنده شي معلومة كيفاش يعني نصحح الغلطة خلي لي في التعاليق، نتمنى انكم يعني تجاوبوني. يعني متبعيني ما شاء الله، يعني كسابه ويعني عارفين بحال هاد المعلومات، اللي عنده شي معلومة راه عيط حتى يعني الادارة عطاوني النمرة ديالهم، عيط ليهم اللي مكلفين بهاد الدعم ديال الكساب، قالوا لي غادي تمشي للوزارة ديال الفلاحة وغادي تصلحي هاد الغلطة، وصلحتها وباقي ما عرفتش خوتي حيت مع كاين بان بزاف ولا ما عرفتش باقي ما جاوبونيش. غادي نتسنى حتى لما جاوبونيش هاد الاسبوع نعاود ثاني نرجع، يعني لعل وعسى يجاوبوني. ونتمنى اللي عنده يعني شي فكرة ولا اللي عنده شي معلومة يشاركها معنا خوتي، يعني باش نستافدوا حتى حنا ما نضيعوش. راكم عارفين البهيمات يعني باغيين العارف، وراكم عارفين عندنا وليدات كيقراو ونعاونوا بها، ما عندنا لا دابا راه حاليا ما عندنا لا ما لا ضو. باش نجيكم من الاخر، الضو راه ديال عدوسي عاطينا واحد الخيط كنخلصوا معاه، اما الضو المكان راه ما عندناش، وزاد عاوتاني الماء ثاني مشى لينا الماء، فهمتوا؟ راه خاسرة دابا البونبه، راه باقي البير واكح وما بقاش عندنا حنا البونبه طالعه، ما بقاش كطلع لينا الماء.